أصدقائي، أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد من قناتي، قناة حيدر الاقتصادي. في البداية لا تنسونا باللايك والاشتراك. اليوم أتحدث لكم عن موضوع يتعلق بهاي الشجرة. تلاحظون فيها ضعف، تختلف عن باقي الأشجار. ما أدري السبب اللي أدى إلى هذه، إلى عندكم أسباب حتى أعالجها. هاي الثانية همات، يعني السنة ما أدري ليش صارت هاي الشجرة سببها. حاولت كل وسائل كيميائي غيرها أن أعيد نشاطها، لكن لم أستطع. عندنا تقريبا ما يقارب 4 5 بهذا النوع. فاللي عنده معلومة يمكن يوضح لنا حتى نقدر نعالجها. هنا حرامات اخوانها، كنا شفتوه كل المثمرات. ما اشوف هاي مثمرة، هاي بجانبها مثمرة، لكن هي حقيقة ما ادري شنو السبب. عالجتها هواية سمدة كيميائي هي واختها. كذلك توجد هناك ايضا هاي الشجرة، هاي ايضا ضعيفة، ليس بالمستوى المطلوب. يعني شوف اصفرار بالاوراق، ما ادري شنو الاسباب. شوف من جوا ناضج طاق يعني اشجارها، لكن من فوق لم يكن بالشكل المطلوب. اريد من عندكم اذا عندكم معلومات، واللي يشوف الفيديو يعطينا نصيحة الزراعية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.